ورجي مقدمة يو خبر من بديك تو بحسب التركيب، يو خبر بديك تو بحسب الصيغة، يو خبر بديك تو بحسب المأخوذ من فوق، يو خبر بديك تو باعتبار نفس معنى شرع، يو خبر بديك تو باعتبار المراد دين كما بدل معنى كما معنى مراد صفر. أرجل ولا خبرة تركيبا يسمى هذه تصدق بغمش خبرش بالتريمان بما خبرة كما يمرأ ما هي الشيغة سبب الشيغة خصوصا بكوية مش مقدم المستخدم فاعلة قدم مقدم التقديم ومقدم قدم مقدم التقديم ذات مقدم وبالتفعيل يشتغل فاعل واحد مؤنث هيبقى به مقدمة مصدر تقديم مخفي سؤال ده اللي يجي مقدمة تمشي إلى مخفي كون مؤنث مكون تجي هي مقدمة وجي ضد تضاف اختار مخفي ده مقدمة تقدر شيء مخفي بس مخفي كده إنه يو شيء وبل مخفي ده ولا جديد على المخفي ده هو إيه ده بختار مخفي ده تقدر شيء إنه مخفي طيب مستيجي كثير الناس يغرق المفهوم مقدمة مخفي شيء مقدمة ثم إنسان مخفي شيء مقدمة ثم نجي مخفي شيء لكن مخفي شيء هذا الذي لا يقتضي التقدم بتبعها التي لا تقتضي التقدم بتبعها اخترت بيتنا هذا تقدمنا التدقيق دي مسألة شدارية تبيت أو يجمع لمكيرات المقدمة بجملتي غير كثيرة وكان كثيرة مقدمة تيجي هنا مقدمة تقصين شو ما يولي سواء المقدمة هي التي تقدم شيئا آخر وهذه الأمور التي تشتمل عليه المقدمة هي متقدمة بنفسها فاختلفت لا أنه أمر يقدم شيئا آخر لو أمر لا يجب الشيء إيش يشغل اسمه فاعل بالمجيء يشغل اسمه مفعول بجزء المجيء ما يغمى هذا طبعا ها بالذات استراح كذلك مسترشد بالمفعول فالتبعيد تقاضى إلى تقدم نوع إيش الثلاثة والواجب يعني جواب بإحداث بشكل أول شغل اسمه فاعل أو مطول له مستلمانين ثاني أو يجوب صار فاعل ويقدم بمعنى تقدم قدم متولي بعد قدم بمعنى قدم الجواب والقرآن السؤال بقى شكو تمام السؤال بقى شيء شكلت من باب التفصيل فاختار التفصيل معناه من باب التفصيل فاختار التفصيل معناه من جاي وكلا يباب ومعناه باب آخر معناه ده التفصيل معناه باب جاء قدم بمعنى تقدم متقدم بتفعيل هذا كلام يوزر ده جواب ده شخص ولا خلق غير من يفرق شلون شو بين جواب ده أو إذا قدم لمقدمة اختلف تفعيلي معناته إن المقدم برشلة أو دام محكون كده ده ألفاظ ذلك بمعاني ولا محكي الآن والطالبان هم بديك مقدمة أصل المقدمة تفشوني والألفاظ معاني هذه ألفاظ ورتكا مقدمك هذه معاني ورتكا أو شاة مقدمة محكي شاة محكي لكن هذه شاة بوش تاريخ وقت واجب وده بوش أو يقول مقدم شيء أو بل مقدم شيء مقدم إليه غير من المستعد مقدم فلا يخليش الجواب في الرسالة المقدم سلطه شيء مقدم أغوخ المقدم إليه سلطه أغبر هذه شاة تنتبه مقدم سلطه كألفاظ مقدم سلطه شاة مقدم إليه سلطه درسوا يا محكون كده عارفان اختلط لا وجاهلان لا تسوقوي الصوت تعرفش عليها أخذ دولة كده غير مخيكو بعض جابا الصوت جاهل عنها عندنا تاسو تقدم الجاهل عنها تقدم العارفة تقدم عارفها على الجاهل عنها
جوابونه شي په صورت د صيغه د چا او یا ما چې دا څنګه چاره اسم مفعول ته دا خو دې په استقرار معنا ده او دا خو عن تبعها تقاضى تقدم مقدم من مخکې شي يعني مخکې شي د نزول بشي ويجي شون كده ده غير دي الروح ده نخامة خابة يجي الروح دي روحين ده ومكتكي دي وجنا دائما دي مقدمة منتخب وصول ده مخي شيء ده غير دي روح تفسير روح انت غير دي روح تنخامة خابة انت غटा شي غटा كنا غटा वो شيء بين هذا شيء يوم غटा ده كنا أوري كنا غير دي روح ده تمام غير دي روح أو شيء روح هنا غير دي شعوري أنت مخلق يروح ما في كيف وكذا ده غير دي روح غير دي روح هذا مقدم وانا ده مقدمه يروح وانا ده مخي لكن شو بيمشي من مخي كلا بس شيء تطلع كم مقاصدتي غير استطاع أو كم غير مقاصدتي أو موقفنا هي اللي مقاصدتها غير تطلع لكن شغل بديل مقصودة او یا مطلب دا ګوره او اشاره شو په دې کې چې تقدم د دې په څه شي معنی وي د دې د مقدمه ده هو شي کنه شي مقدمه چې دا تقدم په دې څه تقدم د قسم تقدم من الوقت ان شاء الله دا د مدرسه ثاني ته موږ د قسم تقدم ده نو یو تطور تقدم الكليه تقدم عن مثلا د قسم تقدم جالي دي شو تقدم بالشرف تقدم جدا وضعيه هاوري مضاد اقسام بالتقدم هنا ومعارف الكافيه في التقدم ده بنقص منها هاوري تقدم دي تقدم عنوانه قوي في الاخير كده اول كلمه هذيك اول اخير كده لغاوه يعني كده غدا بعد اول بدايه مثال تمرين الاخير كم باس فكم صفحه كده لك خبرهم من التقوى ده اذا كنت ثاني كان دولي ده هنا القسم ده بيشوش فورا كده من بريك من هذا غلط مش انا كنت بقول بتاعي في اليوم تقول لك قبل ما عرفت تجري بتاخد اقسام بعض اقسام التقدم تقدم بالذات تقدم بالوضع تقدم بالشرف تقدم جعلي تقدم تجري فدي دقيقه وقت ده غير زيرو ده او غير شيء غير زيروها خامخا هغه په خپل نشي مقدم کړي یو مقدم شي روح هغه مقدم کړي ځان تاسو چې بل وخت تاسو ته وګورئ چې دا استعمال د دې کم کنه جي ماخوذ منه الف جدا ماخوذ منه ولا ده ماخوذ منه ده معنا دا استعمال د دې چې تر شعر یو حسیته هم مقدمه وایي دا مقدمین د استعمال د کم درانه ده استعمال لغشية مقدمة الجيش ده رجع أغذى الجيش على حساب الجيش أغذى الجيش المخكرة واحد الفارة دي شيرا دشمن مختلف طول فوج بيوز رواني ومختلف في كمتين ثاني تغيير مقدمة الجيش ني طول الجيش تبدي تلفلاش دشمن وتناسي أولا كنا معقب ما ده جيش مقدمة تكسام الأهلية والطائفة مخصوصة تتشاهد الجيش مخکې روان لارنګوي د سپي خمشنو کټ کسانی نو شکایت وښه په مبشي بل دا چې دې باندې دا لارم برابر دي چې په خطر ارمان ده دا همیشه په اسونو باندې باندې او بس لار ما مرګه او خصم راځي مخ ته شاته کنه دا لار برابر ته شاته راشي ګر الله سمره ورته وځي راځي نو کنه نو کله او چې کوم ځای مرعا د وقو ورشو او پړاو دې منزل ته پړاو دا صحیح برابرۍ داس دې منځه غلا شوې
على مقارنة المقدمة غير سوي فكسنت أغلب مفيدة لطالب الجيش مسؤولية تلك الجيش فديك من درس المسائل اللي كتير شغل سنة كتاب شكم ده فاي كتاب مفيد ده استعمال ده يعني ده استعمال في كتاب اصطلاحات كده اليوم يشيك دي أو ده مقدمة الجيش ده اصطلاح فكلام ده عربي كده مشكلة ده شكله كان ده نحو الصرف والكتابون صرنا يوشينه مدونشين مرتبشين نو كنا هم لفظ مقدمه بكلام بعرب كلام ده عربي صوت ده موجود مؤخر معنى هذا التوجيه لكن يعني ده خبر لا لك حد سور ولي وده مأخوذ لسور البلد جانا سور البلد سور نفس سور البواصر عندي سور ده جديده سوي سور الحرة كده هو شيء سور كم ده نشتوي أغا بلد لو محيط بلد ما تنجي أغا بلد ما المحيط دلتهم ده حرف السور وأفراد وموضوع ما المحيط سنة المحيط كل إنسان حيوان دلت ده كله جديد حرف السور لده فأفراد وموضوع إنسان ثم أفراد كله دقيقة كله ده بدن لقيت شكول دي كبار كله ده وين تعينه شكول دي كبار ده وينه عشان السمرة بتقول لأنه أخبار الانسيتي كما جائزة وانا غير الآن لأنه في طاقية نشو ألتم ده سور ده استعمال ده كم نرى إذا ما أخذ السور بلدنا مدرش عن تزال مقدمة الجيش ده خبر الاستعمال ده لكن خبر منه يجبون يتطبيق وكذا خبر لا شيء أولي خبر ده فوق ده من التفسير خبرك والدي ما أخذ من هو يستدعي مقدمة الجيش ده شو خبر الفكرة ري أولي يوصلوا لنا خبر بالجماعة دو بارتي بدبار يوصلوا لنا خبر بركة كل خبر بشبكش يوصلوا لنا خبر بركة بجمع رماتا بالجماعة هذا تقول جيت بمقدمات بس خبر منتبه يعني ويجيب بديك بقى تعريف موضوع أو غرض دعوة بالبيان دعوة بالكتاب تعريف ضمن المنطق سريع موضوع سريع غرض سريع بمقدمة كتاب تفهم ده هو شيء ده ما الذي يبين فيه يبين فيه التعريف والموضوع والغرض وما يناسب بها هذا جدا يسر مناسب أو شنو خبر تلورمها بنزم خبر درجة نفس معاني المقدمة سود جوا مقدمة أو مقدمة الدليل في كتاب الكرازي كما خفيا جزء قياس أغيث مقدمة القرية التي وقعت جزء قياس وقعت جزء قياس فهي المقدمة أغيث مقدمة صغرى مقدمة كبرى مقدمة شرطية مقدمة استثنائية ده مقدمة بمعنى جزء القرية التي وقعت جزء قياسنا هو شيء ما غير المقدمة القضايا التي وقعت أجزاء القياس فهي المقدمات مقدمة الصغرى ومقدمة الكبرى هو شيء بدين القياس قياس غير مركب شو معنى شو زي هو معنى زي ما مقدمة العلم ولا مقدمة الكتاب خبريات هذه الشفافية ومنطقة المقدمة لك بلادي منطقة خبرية بتاستكم وستاست بها الثاني جالس يبقى سلام بلادي جاء مقدمة النبي جاء بدا خبر تاستكم إيشوني لك بايجي مفاوشة إذا مفاوشة وشتازي بها خبركم تقوم قالوا جاء تقوم إيشو وديك يسوي مجوسنا وخفقية ويبقى تبقى خبرنا كويس هاتي مثلا خبر كويس شاذ اللي بريد خبر شاذ بس خبر ما قلت الشيء المتعلق بمقصود هذا ما غالبا هم تعرفون ثم خبرنا غلطات إنه هم ما يجوز يستقبلوا تنفويني وتبوي طول خبرتي كما قولوا وغير نقرأ وانتم ما بيجوا كما تابعين
طبعا نظام خاص في هذه البداية نظام نظام خاص في كذا خبرك يا كم دليل خبرك نظام تيار حقيقة تاسو د شمسین ځان کړوي تاسو د ماجر ځان کړوي تاسو د مخام ځان کړوي تاسو د تاسو د دفتر څنګه د تاسو تاسو څنګه څنګه تاسو دا اورګری کنه پیدا شته تاسو وګورئ تاسو هر ورځ امتحان کوشش تاسو بدل کوي تاسو بدل کې بدن کړوي اربعه مخاطب خبره ته کوم تکلیف د اخر ډېر ګران دي خبره کوم يعني تسوي ويوم مقدمة الكتاب يوم مقدمة العلم مقدمة الكتاب تقول طائفة وشك وما هرج فاندم فراموش کردم إلا تكرار وهي طائفة كلام لها قدمت أمام المقصود فهذا شيء المقصود بمقصود لارتباط المقصود بها ونفعها فيه طائفة من الكلام قدمت أمام المقصود قدمت أمام من قلت مغا قدمت في بكية أمام شيء قدمت مخيرا شيء ده أمام مخي تمثل جاء أمام قدمت راوي شيء بس نور مخي تكت كت ده تجريد شو توي كان وشو سبحان الذي أسرى بعبده أسرى معنى معنى ليلا أذهب ليلا دوست بيت أسرى بعبده ليلا چونكه ليلا دوست شتا ترجمه ده أسرى صرف فأذهب تشو على كم صريح دي غفريده كم فرزمن كده كات دي دوي سو تجريد صفاتول تو هذا دم دي وجه شيء تدو هذا مكرر شيء دي كات كم كمزور هذا دي كات كم قوي هذا دي فات دي دوي شيء تجريد تو كان هو شيء بدل دم منصر قدمت امام المقصود لارتباط اول الراشده المقصود مخ ولا ولكن لارتباط المقصود بها بالنسبة لهذه الطائفية من هذه تكفى ونفعها نفع تلك الطائفة فيه يعني في المقصود ده طيب أغوث المرتبط ده جانب ارتباط ويزيد جانب النفع ها تكفى دي توي سو دي توي كم دي مقدمة طائفة من الكلام أو ده بس كم دي شجرة ها ما يتوقف عليه الشروع في العلم تيجي لقيت شيء مقدمة فديك لفظ توقفها نور إن شاء الله ده مقدمة الكتاب مقدمة من فرق هو شيء ضغط السلم يكون كده ده يورث سبق مكمل في بديك السفر تشوف غير التجارة لا من دون خبر بلان خبر تكون مستشفى شيء ده بدي معنى تدين هذا طائفة من الكلام مقدم المسؤول بعد المسؤول نفسه فيه هذا ما يتوقف عليه شروط ما يتوقف عليه الشروط العلمي على وجه البصيرة ثلاث روايات صح لكن نفس الشروط ده فديد المسألة المفهومة نفس الشروط اللي قال المفهومة مقدمات الرواية مستدارك تبتمون من الله ده شاف لا ده جماعة منك ده درجة مقدمات من مركز كم نتوب بالنمو تشوف على وجه البصيرة بني على وجه البصيرة شروط ده بتاع بدين مفهومة ما يتوقف عليه شروع في العلم على وجه البصيرة إذا لقيت شيء مقدمة زي مقدمة والثالثة مقصود كم يزاغش فكما خبرت شيء ما خبرت مقصود ثالثة يا مقدمة ثالثة المراتب يا مقدمة الكتاب ده يا مقدمة دكتور كتاب تكتب الكتاب هو احتمالات يا دري احتمالات هو الأصلون احتمالات بين نقول هو احتمالات الكتاب تشنا كتاب يوازي الفاظ عبارة كتاب معاني عبارة كتاب نقوش عبارة دوت وكا ثنائي الثنائي كان راغين زيادة يدوس أو جمع كان بيديو شوف جواز نقوش جواز الفاظ جواز معاني شوف دري ولا هذا دري كنا راغين الثنائي تركيب كان سوي دري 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 نقوش الفاظ معاني وش نقوش
خبر زمان فوق ولا ما خبر عنه سوي ها ما يبغى دلت مقصود كتر هو احتمالات أيوة اجتماعا تدرون يوجد جواز هو شو كنا جواز الفاظ طول كتاب الفاظ طول كتاب بمعاني جواز طول كتاب نقوش نقوش كيف يا كتاب شو عبارة كذا دو دونا شو ليه تري أو تدرون اجتماعا ولا جوش خبيا بديك ديو تكمل لك نقوش تيجي أغيدا من نوجد لو وجد عدم المقصود عدم كونها مقصودة بالتدوين نقوش مقصود بالتدوين لك عم كده المسائل لازم أقول مقصود بالتدوين ده نقوش نبي أنا نصوبة شو دري يو نقوش يوازي معاني يوازي ألفاظ يا مجموعات ألفاظ البشر تمام ومجموعات السورة يو دار ومن مجموعات دار ألفاظ دالي أماني سبي لا مجموعة دار دي مجموعية الكتاب تكشف هركر الكتاب دري شو هنا خبرت عنه إنه مثلا ده كذا كان إنه ده يوجد طول كتاب مقدمته ده كتاب عبارة عن ألفاظ فيها مقدمين كم مقدمة واحد مقدمة الكتاب لكن مقدمة الكتاب ألفاظ طائفة من الكلام وشو أو كشت طول كتاب ده معانينا عبارة واحد كان إنه ذاك النص بيأتي مقدمة العلم واحد تجد مقدمة العلم ما يتوقف وغلق قليل معانينا ثاني هذا معاني ما عبارات المعاني ما يتوقف على الشروط هذا معاني الشروط كم ده في العلم طاغين فلو وجد البشر طاغين مقفرة في شو يا مقدمة الكتاب يا مقدمة العلم وديك خطة تفصيل بقى تفسرش ده ما تصل المقدمين شو خبر أولا خبر بحسب الترتيب لكن خبره بهذا الترتيب دائما خبره بحسب الاتفاق شغل فايل المقول أول بدرجة أو بيوجد وشو دائما جبر ضبط هذا المقول ده استعمال لقبل الناقش هذا استعمال مقدمة الجيش ما الذي يبين فيه؟ يبين فيه أمور ثلاثة وما يناسبها لا يصير مستقرام خبر إذن خبر نفس معنى شو كل دري أو معاني مرادة نفس فكم بعد يا مقدمة الكتاب يا مقدمة الإلكترون كل كتاب مع ألفاظ عبارة مقدمة الكتاب